سابعا في حماة الأرض، لقد بدأ التسلل الآن. علينا العمل معا كي نعود إلى كوكب الأرض. في أب سكرول فهم سيحمونا هذا العالم. كذبت على حماة الأرض وعلى جميع متنكا بهيئتي. لقد انقلبتم أعداء بفعل سكرول. الثقة الضائعة والصداقة الضائعة تحتاجون وقتا للتعافي. وجاء يوم لم يسبق له مثيل، حين وجد أبطال الأرض أنفسهم وحيدين في وجه تهديد وشاك. في ذلك اليوم أصبحوا حماة الأرض. أيرون مان المدرع الذي لا يهزم، ثور حامل المطرقة، هالك أعلى الأبطال، وكابتن أمريكا أولى أفراد حماة الأرض.